ناس سفنج وكلامها صح صح يا كينج، واصحى للي جاي قابل وصد في الجد ردك يخد كله طريق حي. نام وفتح نص عينك، لو نعست برضو ما تامنش، اوعى تنسى وتدي عينك يوم لحد ما يدمنش. لو دايرة معاك أي حكاية قوم بيها لوحدك ده كفاية، من غير ولا حاشية ولا حماية. واضرب يا كينج. ايوه يا كينج.